يا شايف حالي بالمستقبل، هذا اللي مصبرني على الحاضر. من ايام الابتدائي بكل المادات كنت شاطر، بكتير شغلات كنت خاطر على بالي اني سافر. انا شاعر بس مالي كاظم، ياما الليالي كنت ساهر اقعد اصفن احكي لحالي ليش مالي من عيلة زنقيلة، وبعد بقول لاجري بحط الفحم بعمل رجيلة. الدكتور قال لي يا ابني التدخين مضر بالصحة، لما حكيت وضعي وصف لي كيلوين معسل بالجمعة. والشوك بينسقى مي والورد بينسقى مي، صدق الفكرة واضحة بس فكر فيها شوي، او قلك لا لا تفكر، كنت مفكر حالي مبكر. بدك تنجح لازم تسعى، تأخرت فكان مسكر. الحظ بوجهي بتحسها هي الدنيا بازقة، واللي قلت لها بحبك قال الأحسن نضل رفقة، ما قدرت كمل برفقة بعدت خربت الصفقة. قدمت أفضل ما عندي بس ما سمعت أي صفقة، كل ما بشوفني حدا أفضل بصير بدي يعاديني، ماشي بأقصى اليسار الكل بده يعديني. كان قدامي خيارين طريقين أطول من بعض، اخترت الطريق الأطول ما عرفت وين موديني. عادي شفت كتير رغم اني لسه ما عشت، ما عم اسمع اخبار حلوة فكرت حالي طرشت، لك فرشت ومو كابوس يلي بستسلم بسهولة. حياتي مراحل وانا لساتي باول جولة، وانا قدامي بجمع احلامي يلي انا بخيالي بنيتها، يا بتصير يا بتصير يا بتصير بصبري هسه اشتريتها، اشعاري بنيتها ببيتها، اجتني مخزولة رديتها، حلفت لي بكل شي انها ندمانة، عرفت قيمتي وما رح تعيدها. حاولت اني سامح بس الجرح علم، واللي بينكسر صعب يتصلح علم، والبنج يلي فيني لو فيه اتكلم بدل الألم قطع الأمل حلك تتعلم، حلك تتعلم. خلاص بقى بلش حدا يضيع وقت، خلاص بقى بلش حدا يضيع وقت، خلاص بقى بلش حدا يضيع وقت، اللي راح خلاص راح وبقى حدا يضيع وقت. انسوا كل شي حكيته واللي راح ما بيأثر، رحت لشيخ لحتى هالكابوس يفسر، طلع فيني قال لي الفرج على الباب، فتحت الباب شفت فرج ما في بوجهه ربي يسر. انا متكسر من جوا ومن برا ساخ، كنت متأثر من شوفه من صوت صراخ، واللي ضرب وحيد فنفسه يسمع كلمة آخ فيك، وفكروه أصلي لما شاف عراسه شماغ. ب1 نوفمبر متخذ قرار جديد، تركت الأهل والصحبة ولعب الحديد، 16 ساعة عم ببعد ما قدرت سيطر، وقت اكتشفت ان البعد مو بالإيد، بس أكيد مالي مجرم عم بتعاقب من جديد. طيب ليش مالي مذنب؟ طب شو عامل بالتحديد؟ أنا الجاني وأنا المجني عليه وأنا الشاهد، اجوا لياخدوا إفادتي قالوا أنت ما بتفيد. طيب أنت مو بتريد، طب زيد الثقة بنفسك، لا تستنى نقطة زرقاء لو فيك والثقة بنفسك. مالك بارع تبرع بكبدك، لا مو ضيق تنفس، كابوس كابد على نفسك كابوس ورح تلقى حتفك. ركز على هدفك، كنت بغرفة لحالي وقتها وبتذكر ما حدفك، وقعت كنت دوما قوم لحالي رغم كل اللي وقفوا جنبي، بس بوقتها ما حدا فاد.